بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، موضوعنا في حلقة اليوم العفاف. في هذه الحلقة نتكلم عن العفاف وحفظ الفرج، وهي من خصال المؤمنين الصادقين. قال الله تبارك وتعالى: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يزمن لي ما بين لحييه وما بين فخذيه أضمن له الجنة. العفاف هو ترك ما حرم الله، وحفظ النفس والعين واللسان والفرج، وهو عفة في القلب وطهارة في السلوك. إن شاء الله العزيز، في الحلقة القادمة سنتكلم عن الحياء وكيف أنه شعبة من شعب الإيمان.